حاجة نحبها في حياتي الضحك وتمسخير. باينة حنولي شخصية مرحة وحيده. كيفاش؟ ماما ماما، معليش نهضر معاك شويه؟ إيه هوني، نطقي، واش حبيتي؟ إيه بصح علاش راكي تعيطي عليا؟ جيت برك نقول بلي انا شخصية وحيده. معليش يا بنتي، لازم تحبليني. انا خرجت لي اللون احمر ومعناتها شخصية عصبيه، ما تلقايني نعيط دايما. خلاص خلاص، معليش. إسراء إسراء، اليوم كاين حفلة تاع تامر حسني وانا عندي زوج كارطات، تجي؟ قولي والله، تامر؟ باينة نجي. ما تقدريش تروحي للحفله. علاش؟ parce que انتي شخصية وحيده، ما لازمش تلاقي مع ناس بزاف. حرام عليكم، راني حابة نروح بزاف. هذه هي قواعد اللعبه. دقيقه، علاش كاين قواعد اللعبه؟ ايه كاين. انا مثلا شخصية شجاعة، واذا قالوا لي ندير اي حاجة لازم نديرها حتى لو خفت منها. يعني شخصية هادية تقعد متحكمه فينا كاع حياتنا. ايه للاسف. انا لازم نتصرف ونبدل الشخصية تاعي. وليت اجتماعية ماما، وليت اجتماعيه، نقدر دوك نروح للحفله. ايه bien sûr، روحي، مانيش حابة نزيد نشوف وجهك تاني. عصبية بزاف. اسمعي، قبل ما تدخلي لازم نتأكد من الشخصية تاعك. ايه صح، نسيت. okay، ادخلي. خلاص خلاص، عييت، هيا بسلامه. اسمعي، لك رايحة الاجتماعي ما يروحوش للدار، لازم حفلة مور حفلة مور حفلة. وش معناتها؟ ايوا الاجتماعيين ما يرقدوش؟ لا لا، هذه ما كاش في الشخصية تاعنا. اما نقول لك هذه اصلا ماشي الشخصية تاعي، دوك نبدلها كيما درت المرة اللي فاتت. ياخاه. وش كاين؟ الشخصية تاعي تبدلت وحدها، ولات لون احمر. وهذه شخصية واش؟ شخصية عصبيه. خلاص سكتي، صرعتيني. اسمح لي، لا معليش، هاد الفيستا شحال؟ 500,000. 500,000؟ لا لا، نتوما هكذا سراقين، انا ندير 250 برك. انت لو كان ما تروحيش من دوك نعيط la police. وانت الا ما تعطينيش هاد الفيستا 250 برك، انا حن انا اسمح لي بزاف، ما على باليش كيفاش نعوض لك الوقاحة اللي درتها هذه. واش هادي مهبوله ولا واش؟ اسمح لي بزاف، يرحم بابك، ما نقدرش نعيش دقيقة واحدة واحد زعفان عليا. خلاص خلاص، راكي مسامحه، افطيني برك. صح، اسمعي، جيت باش نقول لك. اسراء، بعدي عليك، كنتي عصبية بزاف. سمحي لي، انا خلاص شخصيتي تبدلت. اه ولات لون اخضر، هذه شخصية واش؟ هذه شخصية طيبه، وما تخافيش، ما نزيدش كاع نعيط عليك. الحمد لله، ما زدتش تبدلي هاد الشخصيه، هاد الشخصية حبوها كاع الناس. ايه بصح تاني نحسها شوية ممله. اسراء، علاش سكتي؟ سمحي لي، لازم نروح. استني، وناكي رايحه؟ واش كاين؟ شخصيتي تبدلت تاني. ايه واش، وليتي مهبوله ولا واش؟ مهبوله؟ انا وليت جبانه. يا خاه مستر اكرم اختارك انتي تقدمي حفلة المدرسة. حفلة المدرسة؟ مستحيل. صباح الخير، اليوم حنقدموا لكم حف يا خاه غاولو طفلة تغاشات. عاونيني يا ماما، كاين وحش في الصالون. وحش في الصالون؟ وريني وراهو. هاوليك. علاش راكي تضحكي؟ parce que هذا ماشي وحش. مالا وشنو هذا؟ قريلو. لو اقتليه. لا لا، ما حاش نقتلو، دوك نغلق عليكم نتوما زوج نشوفوا شكون اللي يقتل الاخر. ماما. مسيو قرلو، بعد عليا بابك. وش من قرلو؟ نخاف منه انايا، دوك نربيك معايا في البيت. عاونوني، حبسوا قي ال sac تاعي. انت هو السراق اللي سرق ال sac. ايه وبعد لو جي sinon نسوخك كنتي كيسفاك. انا شخصيتي زرقاء، معناتها ما نخاف من والو. هات ال sac. هاكي، دوك نوريلك. هاكي طاطا. هاكي. اي راسي، اي واخيرا.